كبير ها. لا خاك. طيب صح؟ Voilà. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحميدي فاتح، مدرب في فئة U13، ورانا نشطو هنا في صفاء حي اللوز. وراه عندنا عدة مدربين على أمثال directeur technique، عندنا بوعزة كراشي، عبد القادر المساني، راه يمد لنا الدعم كمدرب وطني. عندنا المدرب بحا غني عن التعريف، وعندنا préparateur physique فريد، وعندنا دادي مختص في الفئة ال U9، وعندنا بوركو حكيم ينشط في الفئة U11. والحمد لله يا ربي رانا في البطولة الولائية، رانا parmi les premiers في ال U13 وال U11. الحمد لله يا ربي، ال participation تاعنا الاولى في ال championnat رانا parmi les premiers. وكما تعرفوا فريق حي اللوز غني باللاعبين موهوبين. خرج شحال من لاعب على غرار عبد القادر المساني، بومشرى، امين عواد، بليلي، وكثير من اللاعبين. وحنا كما راكم تعرفون عندنا 6 سنين ملي نشأنا هاد الجمعية، ورانا مادين عده لاعبين الفرق اخرين، مولوديه وهران، جمعية وهران، فريق الرادياز. والحمد لله يا ربي رانا ملاح، رانا نشطو غاية ورانا ملاح في ال championnat. الصعوبات هي ما عندناش دعم كما قال الجانب المادي ما عندناش اي دعم. الحمد لله يا ربي كاين شوية les parents هما اللي راهم يعاونونا، باش نقدموا المساعدات لهاد البراعم، ونطلبوا من السلطات تشوف في هاد البراعم. رسالة، كلمة اخيرة ووجه رسالة. الكلمة الاخيرة نطلب من السلطات تعاون هاد البراعم، من هاد البراعم هي اللي نخرجوا جواره، اللي نخرجوا جواره يلعبوا ان شاء الله في الفريق الوطني. ايوا رانا نشكرك.